بدي أنا عن أبوها، بس خليه يجي لهون. معلش زهرة، طولي بالك. هاي اجى البابا، خليه يجي. مرحبا يا أولاد. أهلا بابا. هالمرة حسبت حساب دلولتي زهرة. تمام؟ شوفي شو جبت لك يا حبيبتي، يا عمري انتي. حلو؟ شوفكن، شوفي. هاي خطني ضربتها. ضربتها؟ ايه بابا، الشي زاد عن حده. مرتك، قصدي خالتي، هددتها بالسيخ النار، كانت رح تكويها بالسيخ النار. شو؟ انت شو عم تحكي ولك؟ مستحيل، انت كذاب. اذا انا كذاب اسأل زهرة واسأل محمود. ايه بابا مزبوط. انتو جماعة كذابين، وانت بالذات من زمان حاط حطاطك وحطاط خالتك. تعي بنتي زهرة، تعي عندي. تعي احكي لي، انت احكي لي. احكي لي حبيبتي، شو عملت معك خالتك؟ ب ب ب ب ب ب شو بك بنتي؟ شو صار لك؟ لك احكي، شو بك؟ زهرة. لك شو في بنتي؟ لك احكي شو بك؟ لك زهرة، زهرة، لك زهرة، زهرة. يا الله صلي. شو بك؟ قلت لك، لك قلت لك ليل نهار تضرب فيها ما ترحمها، لك 100 مرة قلت لك هي عم تضربنا وتهيننا، بس انت ما كنت ترد علينا. عجبك؟ هاي خرستها وانت لساتك ساكت. شو بدك تصيفيني اكثر من هيك؟ شو؟ بابا، بابا يا عمري. بابا يا عمري. ضحى! ايه بابا، ايه؟ خلصتكم منها خالص، طلقتها. يا عيني عليك بابا، يا عيني عليك. شوفي بابا، شو بك؟ بابا، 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 يا بابا. عمو، أنا بدي إياكم تكونوا قوايا وتفهموا إنه الدنيا فيها موت وحياة، وأنت أنت اللي لازم تصبر إخواتك، لأنه أبوكم أعطاكم عمره. لا تقول عمي، لا أخي، لا تقول، لا تقول يا الله، لا تقول عمي، لا تقول يا الله، لا تقول يا عمي. حبيبي شد حالك، انت هو الكبير، انت لازم تصبرهم. لا تبكي، لا تبكي، انا معكم، خلص حبيبي خلص. بابا، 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 بابا. زهرة حكيت، زهرة. بابا، بابا، بابا. بابا. وأنت لازم تفهم إخواتك إنه بابا أعطاكم عمره. لا تقولها عمي، لا تقولها كلام الله. شلون هيك أنت؟ ها؟ ثنائي ثنائي ثنائي، يلا اثنيناتكم. بس هيك ما تعملي هيك. يزن لا تقول عمي هيك صوت، لا تقولها. هلا هيك. إيه بعدين ناخذها. لا لا تقول عمو، لا دخيلك لا. يلا 1 2 3. لا تقول عمي، لا دخيلك لا. لا تقولها كلام يا الله، لا تقولها عمي كلام يا الله، لا تقولها. حلو كثير، يلا خليك. يلا خليني شلون كنت لفاك بعينك الله في ريح. بابا الصرخة القوية. 1 2 3. 2 3. بابا بابا. زهرة. حكيت زهرة. بس بس خليه، ما نحن ويا من تعال ارقد لعندي، بس ركض ارقد لعندي كمان انت، تمام؟ حط وقف اعمل لي هيك، بس هيك، تعال ارقد لعندي، ارقد اعمل اقعد هيك، ايوه هيك، ايوه بس هيك، تمام؟ رجع. يلا 2 3. لا تقول عمي، لا تقول كرامة الله، تقول عمي كرامة، لا تقول. ما طال قلبي يبكي، ما تزبط معي. في شو جبت لك يا حبيبتي يا عمري انت؟ حلو؟ اثبات. بطي بس وين عرضه؟ خليك. بتوطي هلا الفستان شوي، بتطلع بتقول له ايش بكون؟ شو في ولاك؟ شو بكم؟ شو بكم محلوة؟ ايش بكم؟ ايش بكم؟ شو في؟ يلا. بكي انت بصوت. ايش بكم؟ شو في؟ لا بتعملي بس حرف الباء، ب ب هيك. ايه استنى عندي انا. ايه حبيبتي، احكي لي حبيبي. ايه بابا احكي لي. ايه بابا احكي لي شو عملت مع خالتك؟ ب ب ب ب ب ب ب. خليك انت عم تسألي. لا ايش بك بنتي؟ شو بك؟ احكي شو عملت معك خالتك؟ بس خوفان انت. رد علي بابا، ردي علي، احكي شو في، شو صار لك؟ يلا 1 2 3. ب لك شو في بنتي؟ لك احكي شو بك؟ لك زهرة زهرة لك اهداكي هيك قولي بابا. لا لا انت بس ركض زهرة، بس خليك بعدين باخذك. رجعوا. شو بك زهرة؟ يلا رجعوا ميكن بقى ضوجي بقى. يلا زهرة شو صار لك؟ ردي علي، الكل يحكي. زهرة زهرة زهرة. يا من بلا حبيبي، الا بس اعمل لها هيك، بس هيك انه شو صار لك؟ يلا 1 2 3، بعدين بتصرخي بتضوجي. يلا 1 2 3. زهرة. لا ما كان بدي صرخة. زهرة. خرست. يلا. لك بنتي احكي شو بك بنتي؟ قلت لك قلت لك ليل نهار تضرب فيها، لك ما ترحمها، وخاص ناس هي لك تضربها ما ترحمها. ضعيفة يا زلمة، ضعيفة كثير. قلت لك ليل نهار بتضرب فينا وانت ما بترد علينا، وهي بالذات اكثر وحدة بتضربها. لك بنتي لك احكي لك شو بك؟ قلت لك لك قلت لك ليل نهار تضرب فيها ما ترحمها، لك هددتها بالسيخ النار، سيخ النار هددتها فيه وانت ما تصدقنا. عجبك؟ هاي خرستها وانت ساكت ما عم تحكي شيء. يلا بس لو عجبك رضيت، هي خرستها وانت ساكت ما عم تحكي شيء. عجبك؟ رضيت؟ يلا عجبك؟ رضيت؟ هي هي خرستها وانت حضرتك ساكت. عجبك؟ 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 رضيت؟ عجبك؟